السلام عليكم شباب، بخصوص تطبيق سنتات وطريقة النقط والتعدين، من تضغط يبدأ التعدين النقط ما يظهرن هنا. هسه مثل ما تشوفون عندي 43,800 نقطة، عندي شعار هنا مال صديق، يعني احد سجل. شوف، صارن 43,900 مثل ما تشوفون. هسه مثل ما تشوفون راح يبدي التعدين عندي يشتغل. تابعوا شباب، خلينا نخرج من التطبيق. شوفوا شباب، عندي 43,900 نقطة، راح اضغط على بدأ التعدين. هسه مثل ما تشوفون اشتغل عندي التعدين، قام يعدن بس ما انحسب لي نقط. شوف النقط بعد هي هي. خلينا نخرج. شوفوا شباب، تو انحسب النقط، يعني من تخرج وتدخل النوب ينحسب لك النقط. شوف شباب، او تضغط على الشعارات، لقد حصلت على النقط عن طريق العداد 300 نقطة، انحسب لي النقط مثل ما شوف. هذا شرحنا كان اليوم، اي سؤال او استفسار اني بالخدمة. لا تنسوا اللايك والاشتراك.